بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا عيسى الطيب عيسى الصادق، شريك في محل قصر الأعشاب ومدير محل قصر الأعشاب. المحل بيقدم كل ما يخص العلاجات الشعبية، العسل، خلطات طبيعية، منتجات تجميل، زعفران وأشياء أخرى. موقعنا في العين، سوق الجمعة خلف الجمعية. المنتجات السودانية عندي الصمغ العربي، عندي التبلدي، عندي كركديه، عندي القضيم، في زيت الكركار السوداني، الدلكة السودانية، كلها موجودة إن شاء الله. أول شيء بقول لهم أهلي حبابكم 10، إن شاء الله المحل محلكم وما حقصر معاكم. ليكم إن شاء الله فوق خصم الجالية، ليكم من عندي إن شاء الله 15% خصم. تستاهلوا كل الخير.